رجعنا لكم بفيديو جديد من فيديوهات المقنع المدري. اليوم راح عليكم في لعبة البليات شلون السهم يطب. الطب على البرنامج هذا راح ينزل في الوصف، هذا شوفوا ينزل في الوصف. نخرج منه، وين تروح؟ طب على لعبة البليات، راح انزل في الوصف هذا البرنامج، بس على ما تثبت. راح اوقف مقطع المشطول وارجعكم بعد ما حملت اللعبة. نروح اراويكم شلون تلعب. يعني طريقة مضمونة هاي، لعبوها وشوفوا، نزلوا البرنامج اساعدكم. بس خل تبدي، تجيبون هنا تخلونها على الدوائر، يعني ترتبونها انتم. هسه مثلا يا نطقي هذه، خلي هذه هيك، واو السهم هيك، خلوني هيك وتجيبون هاي، باعوا هاي لعبتي. بعد مثلا تجيبون على هذا، انتم بس انا مشيت، واو شفتوا؟ انا بس حبيت انزلكم هذا الوصف في البرنامج، وانتم لا تنسون تشاركوا القناة وتعطوها اعجاب ولايكات. هسه بقى نحطه هيك شوفوا. الى هنا تنتهي حلقتنا، لا تنزل لايك، اشتراك لقناة المقنع ما فيديو، ولايك اشتراك ولايك، والى اللقاء.